يعني الإشكال في الكهرباء برضو حيطال منتجاتنا، يعني إنه عدم التوفر ممكن يخلي السائق يوم ما يشحن. فأضفنا منظومة بتاع طاقة شمسية للتوك توك، وبرضه المنظومة دي بتزيد المدى المقطوع لحد 50%. المصنع بينتج ركشات وتكاتك تعمل بالطاقة الكهربائية، ما محتاج لإسبيرات كثيرة وما محتاج لوقود، قليل التكلفة التكلفة التشغيلية وقليل الأعطال.